السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي الملاء، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير نتوما والاهل والاحباب وجميع متتبعين خالد بادي. انت ولا انت يا خويا ولا اختي اللي كتشوف فيا دابا في هذا الفيديو هذه، الا كنتي باقي ما اشتركتيش في القناه وما تابونيتيش في القناه، هو دير ابوني راك ما غادي تندمش. هذه الحلقه هذه ان شاء الله غتكون خاصه للناس اللي باغيين يشريو كلب من عند شي الفور ولا من شي منتج، وهذا الكلب هذا بغيناه يكون بيور راس. دونك الا خدينا كلب بيور راس من عند شي منتج، اشنا هما الوراق ولا الوثائق اللي خصو يعطينا هذا المنتج هذا باش نكونوا ضامنين الاصول ديال الكلب ديالنا ونكونوا مرتاحين ونقدروا هذا الكلب هذا نشاركوا فيه بملتقيات دوليه ولا محليه ونكونوا يعني مرتاحين من هذه الناحيه هذه. تبعوني في هذا الفيديو وغادي تشوفوا جميع لي ديتاي وجميع الاوراق اللي كتثبت الاصول ديال لو شيان باش ما نتقلبوش مع كلبنا. هذه الحلقه هذه خاصه بالكلاب اللي هي مسجله ولا موثقه في دفتر الاصول. دفتر الاصول هو الدفتر اللي كيكون في لا سونترال كانين ولا في الجمعيه المركزيه المغربيه ولا التونسيه ولا الجزائريه للكلاب. دونك اي راس ولا اي سلاله كيكون عندها الاصول ديالها وكيكون عندها السلاله ديالها من اب وجد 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 حتى لا جينيراسيون اللي بعيده بزاف، كتكون دائما مسجله في الجمعيه المركزيه للبلد حنا اللي كنعيشوا فيه. دونك باش نعرفوا ونفهموا مزيان هاد المسائل هذه خاصنا نتبعوا هذا الفيديو، غنعرفوا الاوراق الثبوتيه اللي خصنا نتوفروا عليها باش نضمنوا الاصول ديال الكلب ديالنا. بطبيعه الحال الكلب الا شريناه بلا اوراق ثبوتيه، هذا ما كيعنيش ان الكلب راه ماشي جيد ولا ماشي فيش مواصفات جيده. ما كتعنيش هذه بالعكس، كاينين كلاب اللي ما عندهمش يعني موثقين الاصول ديالهم، ولكن كتلقى عندهم دي كاليتي ولا مميزات زوينه في الكلب، سواء في الكاركتير سواء في الذهن ديالو سواء في الجسم ديالو. هذه من جهه. الا كنا شرينا كلب ما عندوش الاصول ومول الكلب ولا المالك ديال الكلب ولا المنتج ديال الكلب قال لنا راه ما عنديش البيديغري ولا ما عنديش ورقه ديال ثبوت الاصول، هذه ماشي مشكل، نقدر ناخذ الكلب ما عنديش المشكل. ولكن الناس اللي كيبغيو يديروا المباريات سواء في الجمال سواء في العمل، هاد الاوراق هادو فهما اوراق مهمه باش يدخلوا يسجلوا الكلاب ديالهم في المباريات. دونك الا كنا باغيين نديروا المباريات سواء في الجمال سواء في العمل، خاصنا ضروري ناخذوا كلب بالاوراق ديالو. دونك قبل ما ندخل في الموضوع، اول حاجه خصني نديرها باش قبل من الاوراق خصني نقلب على اصول جيده. خاصني نكون كنعرف المالك ديال الكلب ولا المنتج ديال الكلب. خاصني نكون اهم حاجه نكون كنعرف الاب ديال الجرو والام ديالو، كنكون كنعرفهم معرفه جيده، الاب والام، ونقدر نكون كنعرف حتى الاجداد ديالو. دونك هذه مساله مهمه باش نقدر نقتني ولا نشري كلب. الا كنت كنعرف الاب والام ديال الكلب وكنت مرتاح لهم وعارف الكاركتير ديالهم سواء المميزات الذهنيه ولا الجسمانيه، دونك نتوكل على الله ونقصد هذاك المالك ولا المنتج ديال الكلب ونمشي عنده ونتفاهم معاه في الثمن، ناخذ عنده الكلب ما كاينش المشكل. ولكن مني نمشي ناخذ الكلب راه كاينين الدراري واحد دي تيست ولا واحد اختبارات كنديروهم باش كنعرفوا الكلب واش جيد ولا لا، سواء في الجمال ولا في العمل. من بعد ما كندير الاختبارات وكنختار الكلب ولا الجر المناسب ليا على حسب الميدان اللي بغيت ندير انا، سواء العمل سواء الجمال سواء غير كلب ديال لا فامي ولا ديال العائله، كاينين مميزات خصني نلقاهم في الكلب. وهذوك المميزات راني هضرت عليهم في فيديوهات سابقه. الناس اللي جداد معايا في القناه سيروا تفرجوا في الفيديوهات ديالي، راه غتعرفوا المميزات اللي خصهم يكونوا في الكلب باش نقدر نشريه من عند المالك ديالو. دابا الا اختاريت الكلب، عجبني الكلب، تيستيتو ولا اختبرته، اشنا هما الاوراق اللي خصو يعطيني هذاك المالك ولا هذاك المربي باش نضمن ثبوت الاصول ديال الكلب ديالي. كاينين عده مراحل كنتبعوهم. المرحله الاولى وهي عقد ديال البيع. العقد ديال البيع هو عقد كيكون بيني وبين هذاك المنتج ديال الكلب اللي كيقيد فيه ولا كيسجل فيه المعلومات اللي كتعلق بالاسم ديالو والنمره لو سيري ديال ليلفاج ديالو والاسم والعائله والشخصي ديالو، السيري ديال ليلفاج ديالو والاسم ديالي العائلي والشخصي والثمن باش شريت الكلب. الثمن باش شريت الكلب الدراري ضروري يكون مسجل في العقد. دونك انا مثلا الا عطيتو 1000 اورو، عطيتو 1000 اورو، ما يمكنش يقيد ليا في العقد 500 اورو، يقولك لا حكا راه غنخلص عليها ولا غندير في شوف اوروبا هنا في البلاد في الدول العربيه ما كنظنش كيخلصوا واحد الجبايات على
على الانتاج. هنا في اوروبا كيخلصوا جبايات على الانتاج، كيقول لك شريتي عندي الكلب مثلا ب 1000 اورو نقيد لك 500 اورو. الدراري اللي كيجيبوا كلاب من اوروبا ما تسمحوش بهذه القضيه، حيت النهار يكون عندك مشكل في الكلب غتبغي ترجعوا ليه غادي يعطيك غير 500 اورو، مع العلم انك انت عطيتيه 1000 اورو. دونك غيعطيك الرقم اللي مقيد هو ولا مسجل في العقد ديال البيع. دونك ردوا البال من هذه الناحيه الدراري. دونك عقد البيع كيكون فيه الاسم ديالو العائلي والشخصي والعنوان ديالو والسيري ولا الرقم ديال الانتاج ديالو، الاسم ديالك انت الشخصي والعائلي ورقم البطاقه الشخصيه ديالك والثمن باش شريتي هذا الجرو هذا، وبعض يعني بعض الالتزامات انه كتلتزم انك تهلا في الكلب ولا تحافظ على الكلب من تغذيه وصحه ويعني وتدريب. هاد المسائل كيكونوا مقيدين دائما في العقد. نعطيكم واحد المثال. عندي هنا بعض العقود ديال البيع اللي كنعطيو للناس اللي كيشريو من عندنا الكلاب. دونك عقد ديال البيع كيكون يعني مثلا بحال هذا الشكل هذا مثلا عقد ديال البيع. واش كتشوفوا مزيان ولا لا؟ المهم هذا عقد ديال البيع كيقيد فيك هنا بيي، زعما راك خلصتي الجرو. كيكون يعني الاسم العائلي والشخصي ديال المنتج، كيكون يعني العنوان ديال المنتج، الرقم كيف ما قلت لكم ديال السيري ديال ليلفاج ديال المنتج، كيكون السيري يعني الرقم كل الفاج كيكون ديكلاري في الدوله، كيكون عنده سيري ديالو. كيكون فيه التاريخ نهار شريتي لو شيان، التاريخ ديال الشراء ديال الكلب. دونك في الاسفل عاوتاني كيكون الاسم ديال العائلي والشخصي ديالك، العنوان ديالك، المدينه ديالك. كيكون يعني الثمن باش شريتي الكلب، كيكون فيه رقم تاريخ الازدياد ديال الجرو، الجنس ديال الجرو يعني واش مال ولا فيمال، واش ذكر ولا انثى. اللون ديال الجرو كيكون فيه يعني اللون ديال الجرو سواء نواغي فو سواء نوار سواء بلون بيض ولا اسود ولا بني، يعني اللون ديال الجرو، لاراس ديال الجرو يعني الفصيله ديال الجرو، والاسم ديال الجرو. حيت ملي كتشري من عند المنتج انت جرو كيكون ديجا عاطيه ولا مسبقا عاطيه واحد الاسم، باش هذاك الاسم هو اللي كيديكلاريه به بلا سونترال في لا سونترال كانين. يعني هاد الورقه ديال عقد البيع ولو سيرتيفيكا ديال لا نيسونس كيكون فيها عقد الازدياد ديال الكلب، كيكون فيه الاسم الابتدائي اللي عاطيه ليه المنتج. ولكن ملي كتجيبو عندك انت للدار عندك الحق انك تسميه كيف ما بغيتي، وعندك الحق حتى في الاوراق تبدل الاسم ديال الجرو. هذه من جهه. من جهه ثانيه كيف ما قلت لكم كيكون فيه الثمن ديال البيع و يعني والاسم ديال ليرفاج، يعني الاسم ديال ليرفاج ديالو، الاسم ديال المشتل ديالو ولا ما عرفتش اش كتسمى بالعربيه. عاوتاني كيقيد لك واش خالص ولا ما خالصش، والثمن باش خلصتي. دونك الثمن كيف ما قلت لكم باش خلصنا الجرو خاصو يكون هو الثمن اللي مقيد ليا في العقد ديال البيع، ما يقيدش ليا ولا ما يسجلش ليا ثمن اقل من هذاك الثمن اللي دفعته انا في الجرو. دونك فوالا هذا هو العقد ديال البيع. كنظن راني شرحته كامل. هذه الورقه كتكون فيها دوبليكاتا، يعني كيكون فيها 3 ديال الاوراق، كتسينيها، كدير السينياتور ديالك، كدير التوقيع ديالك، وكتصيفط كترجع ليه هو نسخه ولا لا باردون، كتسينيها وكتخليها عندك. هو هاد الورقه هذه كيكون فيها واحد النسخه ثانيه كيحتفظ بها المالك ديال الجرو، كتبقى عنده يعني كدليل انه باع لك الكلب، كتبقى عنده نسخه ديالو هو. دونك كيكون عندك هنا الكاشي ولا طومبون ديال ليلفاج، وهنا بي. هذه خلصنا. دابا الجرو خديت يعني عقد ديال البيع، دابا الجرو راه ديالي. اشنو هما الاوراق اللي غادي يعطيني عاوتاني فاش يعطيني هذا العقد البيع؟ شنو هما الاوراق اللي غيعطيني عاوتاني باش نثبت الاصول ديال الجرو ديالي؟ هادو هما المهمين. هاد الاوراق ديال ثبوت الاصول هما المهمين. هاد الورقه هادي يقدر المنتج يديرها، يقدر ما يديرهاش، ما كاينش المشكل. غالبا في الدول العربيه ما كيديروش عقد البيع، ما كيعطوكش عقد البيع، ما كاينش مشكل. كتمشي عند المالك كتفاهم معاه الثمن، كتخلصو، كتادي ليه الثمن ديال الجر وكيعطيك الجر. ولكن الا قال لك الجر وراه شريتيه بالثمن ديال الكلب ولا جر اصلي، خاصو يعطيك هاد الاوراق هادي. دونك في اول الامر كيعطيك لو سيرتيفيكا دو نيسونس، هادي.
دونك هذا سيرتيفيكا دو نيسونس هو عقد الازدياد ديال الكلب، بحال عقد الازدياد ديالنا كيثبت انه الكلب عنده اصول. الكلب اللي ما عندوش اصول ما عندوش هذا لو سيرتيفيكا دو نيسونس. دونك اي كلب من اي فصيله في العالم ما عندوش لو سيرتيفيكا دو نيسونس راه ماشي جرو متبوتين الاصول ديالو. هذا لو سيرتيفيكا دو نيسونس لا سوسيتي سونترال كانين، لا سوسيتي سونترال كانين SCC، سوسيتي سونترال كانين هي اللي تخرج هاد العقود هادو ديال الازدياد من بعد ما المالك ولا المنتج ديال الجراء كي يعني يدير واحد الطلب ولا كيديكلاري لي شيان ديالو باش يسجلوا في دفتر الاصول ديال البلد اللي كيعيش فيه. ومن بعد ما كيدير لهم لا بيس الكترونيك ديك الشريحه الرقميه في الجراء باش نتعرفوا عليهم ليدونتيتي ديالهم، وكنديوهم لا سونترال كيديوهم لا سونترال كيقلبوهم لا سونترال كيشوفوا هذيك الشريحه الالكترونيه الرقم ديالها وكيسجلوا كل جرو بالاسم ديالو وبالرقم ديالو اللي في الشريحه باش كيبقى مسجل عندهم في الدفتر ديال الاصول، كيبقى حياته كامله ولا يعني يعني للابد كيبقى عند لا سوسيتي سونترال كانين. دونك هذه هي ورقه ديال لو سيرتيفيكا دو نيسونس كتكون على هذا الشكل هذا. دونك سيرتيفيكا دو نيسونس وهي وثيقه اوليه ماشي يعني ديفينيتيف نهائيه، هذه اوليه كيعطيها لك غير مالك الجرو كيثبت انه راه الجرو اللي باع لك راه هو من اصول جيده وحر كيف ما كنقولوا حر. هذه الورقه هذه كيكون مقيد فيها سيرتيفيكا دو نيسونس شيان دو بيرجي بلج، يعني هذا الجرو هذا كان بيرجي بلج يعني مالينوا. هذا الجرو هذا كنت انا بعتو لواحد الشخص في المانيا. السيرتيفيكا دو نيسونس انا غنصيفطها ليه، هذه يلاه جاتني من لا سونترال خديتها صيفطاتني صيفطوا لي عن طريق البريد، وانا بالتالي غنديرها في واحد الظرف بحال هذا وغنصيفطها ليه في العنوان ديالو باش توصلوا، باش يكون عنده الكلب يعني بالاصول ديالو مثبته ناضيه. الكلب ملي بعتوه خد دفتر يعني ديال التلقيح ديالو، الدفتر كامل ديال التلقيح، خد لو سيرتيفيكا ديال البون سونتي يعني وثيقه كتثبت ان الجرو اللي بعت ليه انه اون بون سونتي يعني بصحه جيده خارجه الورقه كيسيني فيها الفيتيرينير ولا الطبيب البيطري، وعطيتو لو باسبور ديال الكلب. دونك الباسبور ديال الكلب كيكون على هذا الشكل هذا. مثلا هذا باسبور فرونسي، هذا جواز السفر باسبور دو شيان كيكون فيه يعني الاسم ديال المالك والاسم ديال الجرو، وكيكون فيه حتى التطعيمات ولا التلقيحات كاملين. دونك ملي كنبغيو نسافروا خارج ارض الوطن كنحتاجوا لهاد الباسبور ديال الكلب يعني جواز السفر ديال الكلب باش نقدر نخرج الكلب ديالي ولا الجرو ديالي خارج ارض الوطن، وكيكونوا فيه جميع التطعيمات والتلقيحات اللي تلقح الكلب ولا جميع المشاكل اللي عانى منهم الكلب في حياته كيكونوا مقيدين في هاد الباسبور ولا جواز السفر. دونك كيعطينا لو سيرتيفيكا دو نيسونس كيكونوا مقيدين فيها الاب والام، الاب والاسم ديال الجرو والتاريخ الازدياد ديالو والاصول ديالو هنايا، وكيكون يعني لا مير يعني الام، وكيكون يعني المنتج الاسم ديال المنتج، وهنا كيكونوا دو جينيراسيون يعني جوج ديال لي جينيراسيون ديال لو شيان، جدو وجداه وجد جدو وجداه لا غير. هادشي اللي كيكون يعني سيرتيفيكا دو نيسونس الاصول ديالها اللي فيها كيكونوا محدودين. غندوزو لايطاب اخرى. دونك ملي كنشري كلب من عند مالك ولا منتج كيقول لي راه بيراس ولا حر اصيل اي سلاله كانت، كيعطينا لو سيرتيفيكا دو نيسونس ان كونترا دو فونت يعني عقد البيع اي جواز السفر. هاد جواز السفر يقدر يعطيه لك ويقدر ما يعطيهش لك باردون سمحوا لي، يقدر يعطيه لك يقدر ما يعطيهش لك على حسب. دونك ماشي مهم، ولكن انت تقدر ديرو الا كنتي باغي تسافر بالكلب ديالك خارج ارض الوطن. دونك ان باسبور، سيرتيفيكا دو نيسونس اي عقد البيع. دونك ثلاثه ديال الوثائق مهمين كيكونوا عندي. دابا كاينه واحد يعني شكل اخر لي سيرتيفيكا دو نيسونس كتكون على هذا الشكل هذا. هذه سيرتيفيكا دو نيسونس هذه حتى هي على هذا الشكل، حتى هي سيرتيفيكا دو نيسونس كتكون خارجه من لا سوسيتي سونترال كانين. دونك كتكون فحال هذا الشكل ولا فحال هذا الشكل. دونك هذه من جهه. دابا خديت الاوراق الثبوتيه اللي كتثبت الاصول ديال الكلب ديالي، ما كاينش المشكل، خلصتو خديت لو كونطرا خديت الاوراق الثبوتيه ما عنديش المشكل. المرحله الثانيه جبت دابا كلب للدار
الكلب ديالي مزيان ما فيش المشكل، ما غاديش نرجعو للملك، غادي يبقى عندي كلبي حبيته، غادي يعيش معايا حياته كامله، غادي نتهلا فيه. دونك هذا الكلب هذا ملي كيوصل للسن ديال 14 شهر، الا بغيت ندخل به المسابقات ديال الجمال، دونك هاد الاوراق هادو كافيين الا بغيت نشارك به في مسابقات ديال العمل، سواء الرينغ سواء الموندورينغ سواء الايبو ولا الار سي. دونك اي مسابقه ديال العمل، هاد الاوراق هادو اللي قلت دابا كافيين اننا ندخلوا به المسابقات ديال العمل. دونك هاد الكلب هذا الا كان مثلا من فصيله ديال البيرجي المون ليني دو بوتي، يعني راعي الماني من فصيله ديال الجمال، وبغيت ندخل به لا كومبيتيسيون، خاصني نكونفيرميه، يعني ناكد الاصول ديالو بالله هذا الكلب هذا راه من اصول حره ولا جيده. اشنو خصني ندير؟ خاصني نكونفيرميه، خصني ندير اون كونفيرماسيون. لا كونفيرماسيون هي تاكيد الاصول. كنشد هذاك الجرو، كنمشي نتقيد ولا كنتسجل في واحد المسابقه ديال الجمال، فهي مساله عاديه، كتمشي كتسجل، كتخلص واحد الثمن رمزي اللي كتكون محدده لا سوسيتي سونترال ولا كلوب دو غاس، نادي الاصل ولا نادي ديال لاراس ديال البيرجي المون ولا ديال المالينوا، كيكون منظمين واحد التظاهره، كنمشي كنقيد لو شيان ديالي باش نكونفيرمي. كنمشي نكونفيرمي، كندوزو عند واحد الحكم، هذاك حكم خاص بديك لاراس، سواء حكم ديال البيرجي المون ولا الراعي الالماني، سواء حكم ديال المالينوا، سواء حكم ديال الشناوزر، سواء حكم ديال البوكسير، سواء حكم ديال ايتها راس. كاع لي راس عندهم حكام ديالهم، وكاينين لي حكام ولا دي جوج اللي كيكونوا خاصين بجميع الفصائل. ومن احسن تمشي للسبيسيال دو غاس ولا تمشي لعند حكم اللي خاص بواحد لاغاس. دونك ملي كنمشي نكونفيرمي هذاك لو شيان، كنحطو قدام الحكم، كيدير عليه واحد لي تيست، ولا كيدير واحد كيقلبو، كيبحث في الكلب، كيشوفو، كيحدد لينا هذاك الكلب واش فعلا هو ما فيش شي عيب خلقي، واش هو يعني حر وما فيش شي عيب خلقي، يعني خاصه يعني خصيه. اللي كانت خاصيه خصيه راه ماشي ما غيتكونفيرماش، ما يعطيكش هذيك الورقه. دونك الكلب اللي عنده غير خصيه وحده راه ما كيتكونفيرماش، ممنوع يتكونفيرما. الكلب اللي كيكون عنده الالوان ديالو خارجين عن الستوندار راه ما كيتكونفيرماش. والكلب اللي كيكون فيه عيب خلقي، سواء الديل ديالو ناقص سواء الاذنين ديالو ناقصين ولا طايحين، هذاك ما كيتكونفيرماش. دونك ملي كيكون الكلب ما فيه حتى شي عيب، كيعطينا هاد الورقه كتحدد لينا ان الكلب دوزتو في لا كونفيرماسيون، يعني داز في لا كونفيرماسيون، داز في لو تيست ولا الاختبار ديال الاصول. هاد الورقه هادي كيكون فيها الاسم ديال الحكم، شكون هو الحكم، النوع ديال الجرو، اللون ديال الجرو، الوزن ديال الجرو، اي الرقم اللي كيكون في الشريحه ديال الجرو ديالنا، واش مال ولا فيميل، واش انثى ولا ذكر، التاريخ ديال الجديات ديالو، اي الاب والاسم الاب واسم الام ديالو، والاسم المنتج والاسم ديالك انت والعنوان ديالك والميل ديالك ونمره التليفون باش لا كان شي مشكل كيعيطوا لك. دونك هاد الورقه هادي كتخلص عليها واحد الثمن ديال 30 اورو، يعني 6000 ريال ولا 300 درهم مغربيه. ما عرفتش انا واش الاخوه الجزائريين التونسيين ولا عرب بالاورو شحال عندهم، المهم 30 اورو كنخلص على هاد الورقه هادي، ولا على الاختبار كامل كنخلص عليه 30 اورو، يعني ماشي شي حاجه اللي كثيره ولا اللي شي حاجه اللي غاليه. دونك هاد الورقه من بعد ما كناخذها من عند لو جوج، كتاكد لي ان الجرو ديالي ما فيه حتى شي مشكل، انه حر راس حره ولا راس يعني مؤصله وما فيه حتى شي مشكل. هاد الورقه هادي بالتالي بالدور ديالي انا كنصيفطها لا سونترال كانين ديال الدوله اللي كنعيش فيها، يعني الجمعيه المركزيه ديال الدوله اللي كنعيش فيها، كنصيفطها ليهم واحد الحدود ديال واحد شي شهر ولا شهرين كتجيني لا ريبونس. لا ريبونس شنو هي؟ لا ريبونس هو البيديغري، يعني الجواب ديالهم كيصيفطوا ليا هاد الورقه، هذا هو البيديغري، هذا بيديغري يعني نهائي، هذا هو البيديغري النهائي، هذه ورقه الاصول النهائيه هي هذه. دونك يكون فيها جوج ديال الاوراق، يعني الاختلاف اللي كاين بين هذا تا هو راه بيديغري، هذه سيرتيفيكات دو نيسونس هي فيها الاصول ديال الكلب، ولكن هذه اللي كيعطيني المنتج كتكون فيها غير الاب والام وجدو وجداه والجد، يعني الاخ اللي مورا جدو وجداه، جد جدو وجدات جداه، كيكونوا في هذه الورقه هذه. هذه الورقه هذه كتكون فيها حتى لا 5e جينيراسيون وما يزيد.
فوالا كتكون فيها حتى لا 5 جينيراسيون، يعني جد جدو جد جدو جد جدو جد جدو جد جدو كلهم موثقين في هذه الورقه. يعني التاريخ ديال هذيك السلاله، التاريخ ديال هذاك لو كورون ديال لو سون، هذاك التاريخ ديالو كيكون كله مسجل عندي في هذا البيديغري النهائي. دونك هذا هو البيديغري النهائي الدراري. دونك وبالتالي كيكونوا عندي الاوراق الثبوتيه ولا الاوراق ديال الاصول كاملين ديال الكلب ديالي، وكنثبت يعني الاصول ديال كلبي وما كيكونش عندي المشكل. دونك وكنقدر نشارك به في ملتقيات دوليه ونشارك به في ملتقيات محليه، ما كاينش المشكل. دونك هاد لا كونفيرماسيون هادي انا ما كنحتاجهاش في العمل. ملي كنكون كندير العمل مسابقات العمل ما كنحتاجش نكونفيرمي لو شيان باش ندخل كلبي لمسابقات العمل. ولكن الا كنت كندير مسابقات ديال الجمال اوبليجي ملي يوصل كلبي 14 شهر كنظن ولا 16 شهر خصني نديه لو جوج الحكم باش يشوف ليا واش كلبي من اصول يعني حره وممتازه وما فيه حتى شي عيب. ملي كيعطيني هذه الورقه هذه كنصيفطها لا سونترال كانين الجمعيه المركزيه، كتصيفط ليا البيديغري النهائي، وبهذا البيديغري النهائي كنقدر نبدا نشارك في مسابقات الجمال. الناس ديال البيرجي المون ولا الراعي الالماني من فصيله العمل، مهم هذه المعلومات اللي كنقول لكم، يعني خاصنا ضروري سيرتيفيكا دو نيسونس. دونك ما تقلبوش الدراري. الا باع لك شي واحد منتج كلب كيقول لك انه حر راس وباعوا لك بالثمن ديال كلب حر بيور راس، كلب حر اصيل، دونك من الواجب عليه يعطيك لو سيرتيفيكا دو نيسونس. الا ما عطاكش لو سيرتيفيكا دو نيسونس راه باغي ينصب عليك. دونك باع لك كلب كيقول لك انه حر وباعوا لك بثمن انه ديال كلب حر وما عطاكش لو سيرتيفيكا ديال لا نيسونس. دونك ملي كتجمع هاد الاوراق هادي كامله كتوليو كتحافظ عليهم في الدار. دونك في الدار كتحافظ عليهم. انا عندي عده ديال الاوراق ديال الكلاب مختلفه، دونك كتحافظ عليهم في الدار. كتاب ولا شي حاجه، هذا كتاب هذا ديالي انا فيه المالينوا، دونك هذا من الجلد كوير، هذاك تشاريه انا من مراكش. داك الدراري ديال مراكش سيروا خذوا هاد الكتيب هذا ولا الغلاف هذا، راه غلاف ممتاز انا كنحبو كثير وفيه المالينوا. دونك هو من الجلد، كندير فيه الاوراق الثبوتيه ديالي باش نحافظ عليهم، كنديرهم فيه. ملي كنبغي نمشي شي مسابقه كنديرو في لاصاكوش ولا في الحقيبه ديالي وكنمشي. الوراق ديالي مؤمنين وكنحافظ عليهم من البلاء. فوالا هادشي اللي بغيت نقول لكم الاخوان. كنتمنى تكون هاد النصائح هادو غتفيدكم في المستقبل ولا في الحاضر. الناس اللي بغاو ياخذوا انشياء حر بير راس، سواء كانت كيف ما كانت يعني لا راس ولا كيف ما كانت فاصله، ضروري تفرجوا في هاد لا فيديو هادي راه غتنفعكم. غتكون حلقه اخرى جيده ان شاء الله، كنظن غتكون جيده وغتفيدكم الناس اللي باغيين يجيبوا كلاب من اوروبا. شنو هما المراحل اللي غيدوزوا منهم، وشنو الاحتياطات اللي خصهم يحتاطوا منهم، والاوراق اللي غيحتاجوا ليها باش يسافروا بكلبهم من ارض الوطن كيف ما كانت ارض الوطن يعني عربيه، من ارض الوطن لخارج ارض الوطن لاوروبا مثلا ولا امريكا ولا انجلترا ولا استراليا، جميع يعني البلدان العالميه. غنعطيكم كيفاش توجدوا راسكم وتوجدوا الاوراق ديالكم باش تسافروا مع كليباتكم. كنتمنى نكون ما طولتش عليكم. كيف ما ديما كومونتير اي بارطاجيو هاد لا فيديو باش الفائده تعم الناس كاملين اللي باغيين ياخذوا كلاب من اصول جيده. وما تنساونيش الدراري بلي جيم، الدراري راه لي جيم راه كيحفزوني وكيخليوني ندير لكم مواضيع اللي غتفيدكم مع كليباتكم. ولي كومونتير كيف قلت لكم راهم كنقراهم كاملين باش غنجاوبكم كاملين ونشوف الاسئله ديالكم والاحتياجات ديالكم اللي باغيين مع كليباتكم. كان معكم خالد بادي من القلب ديما، تبارك الله عليكم.